غريبة غريبة معاوية، وهذا المكان مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا هو مكان معاوية بن أبي سفيان. شوفي، يلا كلمة هذه معاوية، هاي الخريبة من معاوية بن أبي سفيان. شوف وينه؟ وينه؟ صور هذاك. انتبه المنظر يعني. مين هذا المكان؟ لمين هذا المكان؟ هذا على ابن سفيان. مين ابن سفيان؟ ابن سفيان. مين؟ يعني صورني؟ ايه لا عم صورك لك. مين هذا المكان؟ لمين؟ لوين؟ ما بدي. قالوا رح ياخذونا على ايران. لا على العراق. لك العراق العراق. العراق؟ بب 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 بب. سجن؟ هذا مكان مين؟ هذا؟ اكيد. لك جنة؟ لا لا صور. يلا. ودي صورة لأمريكا. ماما هاي حتودي الصورة. مصطفى تسوي. هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا مكان أول خليفة أموي. الشهادة والله مصر. سوي لكم حركة. ضحكوا ضحكوا. هذا هو. ها ها. ها هنا قتل. أبوك ايه سوي لك حركة. ايه. لعنة الله على قتلة أهل البيت. هاي مكانهم. هذه خريبة مالتهم. هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. هذا الحزين صحيح. هذا ابن آكل الأكباد. أنت أبو اللمع. هذا مكان. شوف ربك. لا. وهذا من هذا مكانه. هذا مكان معاوية بن أبي سفيان. وهاي الشجرة مدفون تحتها الشجرة مدفونة بنات أبو بكر. أدري ليش ما تحبه؟ هاي بيتكم. هذا بيتكم. مطرح الباب تبع معاوية. هاي الباب تبع معاوية. مين معاوية؟ مين؟ معاوية ابن أبي سفيان. هاي مكان معاوية ابن أبي سفيان. شو اسمه؟ ممنوع الدخول هون. هذا مكان الحارس بتاعه. مكان الحارس بتاعه بتاع معاوية. نقدر نصور شوية. هنا مدفونة بنات أبو بكر الصديق الزنديق، وهاي الشجرة الميتة هي تحتها بنات أبو بكر الزنديق. وهنا معاوية بن أبي سفيان، ومدفونين بنات عبد الرحمن بن عوف. بنات عبد الرحمن بن عوف مدفونين هنا وياهم فرقة أبو عوف. وهاي الشجرة الخبيثة اللي ترعرعت منها بنات أبو بكر الزنديق، وهاي موتوها هم خلوا واحد ما كتلوه. سبحان الله ميت. وهنا تحت هاي شو اسمه الصخر مدفونين بنات أبو بكر، وهاي الخريبة. وهنا معاوية صورني. من زار قبري وجبت له شفاعتي. ألف هلا. هذا إلى شفاعة. شوف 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 ايش كاتبين. من زار قبري وجبت له شفاعتي. يخليه يشفع لي هذا الكلب ابن الكلب، خليه يشفع لي، اريد اشوف هالكلب اللعين قاتل اهل البيت هو وابنه اللعين هذا توجب ان شفاعته، يعني هو ملعون ملعون ابا عن جده. احنا اهل امية كلهم ملعونين. ال اميه. نعم، قاطبة، وهو تقريبا على راس القائمة نقدر نقول. هو ابنه هو اللي قتل الحسين. ابن اللي قتل الحسين هو حارب الامام علي. امه اكلت الاكباد. الاكباد هند اللي قتلت كبد الحمزة، وابوه ابو سفيان. الا لعنه الله على الظالمين. زين شلون كاتبين هنا من زار قبري له شفاعتي؟ هذا مقام معاوية. معاوية الملعون اللعين، لعنه الله عليه الى ابد الدهر. هم ذاك هم ذاك، اي والله طيح الله صوتك، طيح الله صوتك. هاي مدح عراقي، هذا مدح عراقي لمعاوية بن ابي سفيان. طيح الله صبغة، طيح الله صبغة. هاي اغنية. يلا. مدح. معانا. مدح عراقي، يلا يلا. طبعا هو صفنا سيدي. لو ما يحتاج يعني ما يبين، يلا لو انتو لو يلا خليه بالدربونه هم. ها. هاي دربونه نقول لهم مال ذكريات. معاوية هذا اللعين. اخوي يعني اقول لكم موقع، خليني اروح اركض افتح الباب واجي. يلا ابتسموا على الكاميرا، ابتسموا. اهم ذاك معاويه، اهم ذاك، اهم ذاك. لا تنزل علينا. يلا. صور صور ها. انا شفتك، وين شفتك انا من قبل ما؟ شفتني هون. هون. هلا شفتني هون. الله يحفظك. مين هذا المقام لمين؟ مقام سيدنا معاوية الصغير. معاوية الصغير. يزيد. ابنه الكبير. جده. والله اعلم. جده هو معاوية بن ابي سفيان. الله اعلم ما هو هذا. هذا معاوية بن يزيد بن ابي سفيان. ايه، هذا اللي ترك الخلافة. هذا اللي ترك لاهل البيت. ما فارق. ترك الخلافة لاهل البيت. واخذوها منا. لا، ترك الخلافة. زين كيف قتل؟ ما بده يعني، ما بده خلافة. زين كيف قتل؟ رجل تقي.